بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف باء باء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء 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 خاء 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 دال دال ذال ذال را را زا زا سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طا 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 ظا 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 عين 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 غين رو غين غين فا قاف قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة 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 يا يا يا